أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا في فيديو آخر من فيديوهات ديالي اللي إن شاء الله غادي نتقاسم معكم واحد الوصفة اللي هي مزيانة بزاف لأمراض الربو والضيقة واللي عنده مشاكل في الجهاز التنفسي والتهاب الجيوب الأنفية. هاد الوصفة هذه يعني هي مجربة 100%، جربتها الوالدة ديالي ولقات عليها يعني تحسن كبير، ولدرجه ان يعني ملي مشيت عند الطبيب يعني نقص ليها من ادويه اللي كانت كتاكل. وهاد المكونات هي كالتالي: عندنا يعني طحين الشعير هو محرق، هذا هو المكون الاول اللي غنخلطو معاه بزاف ديال المكونات اللي غادي نقول لكم الفوائد ديالها وحده تلو الاخرى، ونقول لكم شنو هما المنافع اللي فيها والمكونات ولاش كتصلح. المكون الاول اللي عندنا هو السانوش او الحبه السوداء. هاد الحبه هذه كتحتوي على مجموعه من الدهون والزيوت النباتيه والاحماض المفيده للجسم، وراها كتحتوي كذلك على بزاف ديال المعادن والفيتامينات والاملاح مثل الكالسيوم والبوتاسيوم والزنك والحديد والمنغنيسيوم، الفيتامينات A و B و B2 و C. المكون الثاني هو الحلبة. الحلبة راها معروفة عند الجميع وراه المنافع ديالها بزاف لا تعد ولا تحصى، والاهم فيها انها كتخفض لنا نسبة الكوليسترول في الدم، وراه كتعزز لينا صحة القلب والجهاز الهضمي والالتهابات والحرقة، وكذلك عندها واحد المنافع كبيرة للمعدة. الكل كيعلم بان يعني الحلبة عندها واحد المنافع كثيرة وكبيرة في تعزيز الجهاز الهضمي، ويعني باش كداوي لنا حتى المعدة، وراها يعني عندها واحد المنافع حتى بالنسبة للسعال المزمن، يعني تاكلها يعني للسعال راه عندها واحد الفائدة كبيرة. المكون الثالث اللي عندنا هو حبة حلاوة. حبة حلاوة عندها واحد المنافع كبيرة، فهي يعني اساسا كتخلص لنا من السعال وكتعالج لنا مشاكل الجهاز التنفسي والالتهابات الرئوية، وراها كتعالج كذلك مرضى الربو اللي عندهم الضيقة. المكون الرابع هو النافع، كذلك يعزز يعني كيعزز لنا الجهاز التنفسي، وراه مضاد للالتهابات ومضاد كذلك الجراثيم اللي كتكون عندنا متواجده في الجسم. بالنسبه لهاد المكونات كلها راه خديناها مقدار 2 ملاعق كبيره من كل مكون. وبالنسبه للطحين الشعير راه مفيد كذلك وعنده بزاف ديال الفيتامينات، خدينا مقدار ديال زلافه كبيره. وباش نجمعوا هاد المكونات خدينا واحد كاس كبير ديال زيت العود. زيت العود يعني المنافع ديالها راه كبيره بزاف، وجوج معالق ديال العسل الحر ضروري. العسل الحر ضروري، ما ديروش العسل الاخرى العاديه هذه، باش يعني هاد العشوب اللي عندنا فهي عشوب نافعه، يعني خاصنا نديروا واحد المكونات في المواد اللي غنجمعوا بها تكون نافعه كذلك. فاذا تبعوا معايا المراحل، يعني هاد المكونات هادو كاملين خلاص. الطحين الشعير ديجا حرقناه وغربناه، وهاد يعني هاد الحلبه والسانوج وحبه حلاوه والنافع كلهم هادو راهم غادي نحمروهم باش نطحنوهم، ومن بعد هاد نطحنوا هاد المكونات كلها. يعني تبعوا معايا المراحل ان شاء الله باش نوريكم يعني كيفيه ديال التخليط هادشي هذا كامل، ويعني وحتى المقدار ديال التناول ديالو، حيتاش الحاجه ضروري خاصكم تاخذوا منها المقادير، الا كثرتوا منها راه كتولي مضره للجسم. بالاضافه الى المكونات الاخرى يعني السانوج، الحلبه، يعني المكون الاخر الرابع حبه حلاوه والنافع. كاين واحد المكون خامس انا راه نسيت ما ضفتوش لكم، اللي هو زريعه الكتان. غادي ناخذوا هنا مقدار ديال شي 5 المعالق كبارين من زريعه الكتان. زريعه الكتان راها معروفه يعني الفوائد ديالها حتى هي، راه كتحافظ على الجهاز التنفسي وكتخفف من السعال. عندها فوائد اخرى، التخسيس كذلك. اذا حتى هي ان شاء الله غندمجوها مع المكونات الاخرى، غير انا راه كنت نسيتها ما ضفتهاش لكم. اذا عندنا المكونات 5 اللي هو السانوج اللي هو الحبه السوداء، زريعه الكتان، الحلبه، حبه حلاوه والنافع. المكونات ديالنا راه حنا طحناهم،
هذيك الحلبه ها هي راه حنايا حمرناها شويه في الفران وطحناها. حبه حلاوه. هذاك زريعه الكتان حتى هي حمرناها وطحناها. السانوج وهذا النافع. دابا على بركه الله غادي نخلطوا هاد المكونات مع بعضياتهم. غادي نوضعوا دوك المكونات مع بعضياتهم. هاد الوصفه راها مزيانه بزاف اللي عندهم مشاكل ديال الجهاز التنفسي، سواء يعني الربو او السعله. اضافه الى ذلك عندها بزاف د المنافع، راه عامره يعني بالمكونات اللي فيها الفيتامينات والاملاح. دابا غادي نزيدو عليها دوك 2 معالق ديال العسل الحر. اللي عندكم كميه اخرى يعني اكثر ديروها ماشي مشكل. العسل الحر كل ما زدتي منه كل ما مزيان. ودابا غادي نبداو نضيفو ديك الزيت البلديه شويه بشويه. على فكره هاد الوصفه هذه راها مزيانه حتى كتفتح الشهيه وكتصحح العظام. راه فيها مكونات رائعه جدا، يعني واخا زعما انسان ما يكونش فيه يعني مشاكل ديال الجهاز التنفسي، واخا انا زعما درتها خاصه للجهاز التنفسي، ولكن الا بغيتي تستعمليها كفاتحه للشهيه مزيانه. غنزيدو الزيت بشويه بشويه حتى نحصلوا على واحد القوام اللي هو يعني كيتجمع. الا ما كفاكمش ديك كاس ديال الزيت ممكن لكم تضيفوا زيت البلديه، راها مزيانه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفه هذه راه تاكلوا معلقه في الصباح صغيره ومعلقه في الليل. صافي نبقى نجمعوها حتى ديك المكونات تندمج لينا مع بعضياتها. الوصفه ديالي هاي انا ساليتها دابا، ان شاء الله نتمنى انكم تجربوها. وان شاء الله كنوعدكم انني يعني غادي نزيدكم بزاف ديال الوصفات، يعني سواء على مستوى الصحه مستوى التجميل. تدوروني في اقرب وقت ان شاء الله نتقسم معكم الوصفات اللي كنعرف. على سبيل الختام كنتمنى ان هاد الوصفات اللي تندير ان شاء الله تكون كتعجبكم، وباش تدعموني كنتمنى انكم تضغطوا لي على زر الاشتراك ولايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى اللقاء مع وصفات اخرى ان شاء الله.